يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني عربية قلبي وروحي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى من تبع هداه وهديه. أود في البدء أن أقدم جزيل الشكر إلى الإدارة على إتاحة هذه الفرصة الذهبية. اللغة العربية، ماذا أساطر في ثنائك يا سيدتي؟ ماذا أساطر في ثنائك يا سيدتي؟ ما أسماك شرفا وما أعلاك عزا ورفعة. لغة تميل إليها القلوب وتشتاق إليها النفوس. لغة اختارها الله عز وجل من بين سائر اللغات لكتابه الحميد، فقال بلسان عربي مبين. لغة نطق بها جل الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. لغة أحاطت بجل المعارف الربانية الإلهية. لغة نطقت بها شفتا رسولنا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم. قولوا يا شباب صلى الله عليه وسلم. فيا أحبابنا، اللغة بالنسبة لكل أمة أداة تواصل وطريقة تفكير ورمز عزة. أما اللغة الحبيبية، أما هذه اللغة الحبيبة فهي مع هذا كله لغة دين، لغة شرائع، لغة العبادات، لغة مقدسة، لغة محفوظة بحفظ الله عز وجل. مأجور من يتعلمها ومثاب من يعلمها. ولكن للأسف يا شباب لم نقدرها حق قدرها، ولم نعتني بشأنها ومكانتها حق العناية. فلذلك الواجب علينا أن نهتم بتعليمها وتعلمها ونعتني بشأنها حق العناية. فهي خير وعز لنا في هذه الدنيا بإذن الله عز وجل، وأجر وثواب يوم القيامة إن شاء الله تعالى. فنظرا إلى هذه الأهمية السامية، تطرقت الإدارة بإنشاء قسم خاص باللغة العربية، الذي لا زال بحمد الله عز وجل يؤدي واجبه منذ 3 سنين. ومن ضمن الواجبات التدريس باللغة العربية تماما، ثم القيام بمحاضرات الشيوخ العرب. هذا ما يثير في نفوس الطلبة مشاعر تحثهم على الجد والاجتهاد والتقدم في هذا المجال. وإقامة منتديات أسبوعية باللغة العربية على مستوى القسم العربي. ثم تحث الإدارة على إصدار مجلة عربية شهرية باسم المنار، وذلك لتصقيل مواهب وقدرات الطلبة الكتابية. ففي هذه البيئة الشريفة السامية لما يجد الواحد أصوات قال الله وقال الرسول بهذه اللغة السامية الشريفة، فيجد الواحد نفسه في نفس البيئة النبوية الشريفة التي فيها ذكر آيات الله عز وجل وأحاديث نبيه صلى الله عليه وسلم ومذاكرة أصحابه رضوان الله عليهم أجمعين. ولا شك في ذلك أن كل هذه الينابيع المتدفقة
من تأويل رؤيا الشيخ الفاضل محمد يحيى المدني نور الله مرقده ورحمه رحمة واسعة. يا بلسما كم طيبت قلب الكثير العاني، في مفرداتك هامت الأرواح حين استعذبت حرفا وقولا.